Sapete che cos'è amor? Non ne vedete solo nel cor. Non vedete solo nel cor. Télécharger طور باش تطور في مهاراتك، علاقاتك، صحتك البدنية والنفسية وأكثر. Télécharger طور من les stores الكل وتمتع ب3 أيام مجانا. عسلامة انجح، أنا مريم مسلتي، عمري 16، violoniste و jeune chef d'orchestre en formation. عسلامة انجح، أنا مريم مسلتي، chanteuse d'opéra. بديت نتغرم بال domaine ال musique ملي عمري 5 سنين، نتفرج في les vidéos. قلت لما تهزني الكونسيرفاتوار خليني نجرب ونشوف de quoi il s'agit. قعدت نعزف، نتعلم في les techniques، نطلع بشوية بشوية في ال niveau. قدمت في ال violon، شاركت في برشا des concours، برشا des stages، عزفت في سفارة انجلترا وسفاره ايطاليا. اول حاجة قلت باش ناخذ diplôme musique arabe. بعد ما خديت الدبلوم نتاعي، بعد بمدة هكا جات صادفت انه عملت stage عند ال grand maestro نادر عباسي. بديت هكا نتعلم في ال gestuelle والحركات وال nuances، كيفاش diriger un groupe فيه برشا عباد، معناها فيه برشا des instruments. قلت له: مسيو، راني عجبتني انا direction ونحب نقرا، عجبتني الفازة كيفاش انه معناها ن diriger، ولقيت روحي مرتاحة في ال direction بالرغم اللي عمري صغير معناها. و dirigيت اول مرة في ال faculté l'IPEST l'orchestre de musique de chambre de مكنين، ووقتها وليت اول jeune chef d'orchestre mineure en Tunisie. ليلة ال réveillon غنيت أنا ومريم، خرج صوت bizarre قوي، يخي ما سمعته شكت، يخي مشيت لمسيو اش بتيب اللي هو directeur نتاع l'association les solistes. قالت له معناها كان معناها نجمو نشوفوا لها prof de chant lyrique. عملت test audition، يخي طلع صوتي سوبرانو. اول سولو عملته في cathédrale، ومن بعد بديت في الجم ال quatrième art. من الاول كي جيت باش ندخل ال scène خفت، دموعي قريب باش تهبط. حسيلو قلت الناس باش يعملوا grimaces خايبين على الاخر وانا باش نولي نبكي ونخاف. ومن بعد كسبت الثقة في روحي وغنيت بالقدا وعملت spectacle باهي على الاخر. Voi che sapete che cos'è amor, non ne vedete solo nel cor, non vedete solo nel cor. انا نقرا lycée pilote حمام الأنف، deuxième année sciences و violoniste، donc en même temps. زوز حاجات هذوما باش توفق ما بيناتهم هي يلزمها برشا تركيز وبرشا خدمة ويلزمك تنظم وقتك بالقدا. انا نقرا huitième année في collège de Mars الزهره. نجم الفرق ما بيناتهم ساعة قرايه، ساعة معناها موزيكا. نسهر الليالي و les week-ends ونقرا ونحفظ، ونجم معناها انه يصير معناها وحدين ما بيناتهم، واني نجم نقرا ونعمل موزيكا في نفس الوقت. ال musique هي بالنسبة لي un moyen d'évader من المشاكل اللي نعيش فيهم، معناها من القراية وكل شيء. C'est une source d'inspiration. والله انه نبعد عليها هذا لا، وما نتصورش روحي نهار انه نوصل ونقول ما اوفي ال musique ما عادش نعمل، على خاطر هذايا حياتي، انا عشت بها ال musique. Mais انا نحب ان شاء الله نحب نولي médecin pédiatre. انا كي نكبر نحب نولي pharmacienne، اني نولي ماني chanteuse d'opéra في نفس الوقت، pharmacienne و chanteuse d'opéra معناها، ونولي عندي حفلاتي ونخرج لبرا ونحقق اللي انا نحب عليه الكل. العباد اللي تحب تعمل musique والا هي توا قاعدة تعمل في ال musique، الخدمه، الخدمه، الخدمه. فايده انك تكون doué صحيح، مع الموهبة اللي عندك يلزمك تطورها بالخدمه. ما تسلمش، ما تسلمش، ديما طموحك شد فيه صحيح وكبش فيه. Si on veut, on peut. ما تخافوش ومعناها وما تهتموش بكلام الناس، خاطر كلام الناس يحب يفشلكم، وكملوا وما تخافوش.